السلام عليكم، صباح الخير عليكم خاوتي. اليوم فيديو جديد مليح مليح بزاف. كما راكم تشوفوا رانا قدام السيارة مع العصابه، كما قالوا ماريا وديلان. اليوم الفيديو تاع اليوم واش راح نديرو؟ راح نروحوا لواحد السوق اللي هو كيما نقولوا شحال من مرة يسقسوني واحد الناس، يقولوا لي يا مبولحي باش نشري صوالح نهبطهم للبلاد، منين نشريهم؟ اليوم راح نديكم تضربوا دوره في السوق اللي يشروا منه les immigrés باش يهبطوا للبلاد، سوق les affaires كيما نسموه حنايا هنا، اللي يسموه ال vide-grenier ولا يسموه ال brocante. هو ال brocante كي يكون في بلاصة مسكره، وال vide-grenier تاع الناس كي تعود حاطه على برا. نروحوا كيف كيف ونشوفوه، خليكم على فيديو. برارا، وهنايا الدخلة تاع ال brocante اللي قلت لكم عليه، ولا ال marché ولا السوق ولا كيما تحبوا تسموه. هنا الدخله. خليكم معنا دركا نروحوا نضربوا طله وتشوفوا واش يبيعوا فيه. Bonjour. C'est à combien les lunettes, s'il vous plaît? C'est à 10. 10 euros. Ça c'est à 10 et celui-là c'est à 5. Si pour quelqu'un qui a travaillé avec toi, 5 ça marche? Non, non, ça marche pas. Hein? Ça marche pas 5. Ça va, Alex? Eh mon mec. Oh putain. Ça va mec? Ça va, Alex? Bien. Ça va, ça va. Ça roule bien? Et toi, ça va? Ah, il y a les farfaillitos. Allez, je reviens. Ouais, y a Je reviens faire un petit tour et après je reviens. واحد كان خدام معايا، والله العظيم. شوفوا الله يبارك، تلقى كلش. انا يعجبوني هاد الصوالح تاع les médailles et tout، تلقى واحد الحوايج شغل كيما نقولوا collection et tout. Ah, mais des vis. Non, papa, touche pas, s'il te plaît. Ça, c'est pas fait pour lui. Ouais, elle peut toucher, c'est pas grave. Merci, c'est gentil. Elle peut regarder. Non, elles aiment bien collecter, elles. Non, bah, c'est pas Merci, messieurs, dames, c'est gentil. Ça casse pas. ها شوف شوفوا القبور كيفاش gentil، ربي يبارك. سوق الجمعة، طلعي ال live تاعك. ها شني؟ خليني نشوف، مازال ما اقتنعتش مازال ما فيش حاجة. les jouets بالحوزة، les jouets بالحوزة. شوف حوايج تاع الزاج هادو، décoration هايلين. ما شاء الله. Ça combien ça, s'il vous plaît? C'est du cristal. Ouais. Je l'ai fait 7 euros Par pièce. Par pièce. 7 euros. C'est bien pour décoration. الله يخلو. ما شاء. Merci madame. Je vous en prie. Je vous en prie, madame. Au revoir. ها، شوف تلقى كلش. اي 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 ماريا ماريا ماريا. ها. سوق الجمعة نكمل قرايته. هيا روحي. ها. كما راكم تشوفوا جولة خفافة، مازال هذا وين رانا داخلين. خليكم على فيديو، دوك نروحوا نشوفوا حوايج واحد اخرين ان شاء الله. اي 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 اي. Bah, si, vous en trouvez, mais alors ça vaut la peine. Bah, au brocante. بابا حوايج الفضاء. عجبتني هاد la chaîne هذه. ماريا اللي لا شفتها، ماريا هذه هنا شفتها. الجمال. السوايع. ربي يعاونك خويا، ميرسي. تلقى les pièces، حوايج الديكور، واخد بوجي. fonctionne, sauf les vitres, il est un peu. Ouais, d'accord. Il faut le garder, hein. Ta caravane, tu veux pas de trucs Mercedes? Non, ça va. Ça ira. هنا لازم تكون انسان شغل عندك كيما نقولوا العين الثاقبه تاع تحوس على الصوالح فيستينا تحوس، لازم تكون عندك كيما نقولوا صح عين ثاقبة، تشوف وتحوس. با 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 با. قش النحاس. Ah ouais. Ah ouais, mais 1 euro, madame. Mais faut voir comme elle fait marcher son grand-père. Il va souvent la c'est magnifique، هايلين ربي يبارك، عجبوني. Alors je les ai gardés, les garçons, mais le vendredi, quand ils étaient petits, c'était le vendredi que je les gardais. Je les gardais pendant des lundi avant. Et ça, ils sont combien, s'il vous plaît? 30. 30, et ça? 80. Pèse. Ça, c'est professionnel. Pèse rien que le poids d'une. Oh, oui. Prends la série dans les mains. Prends. Ouais. Vas-y. Ah ouais. Ah ouais. عايشة شوف صوالح ما شاء الله. S'il t'intéresse complet, je te le fais 15, mais pas moins. Merci beaucoup, c'est Tu gentil. le prends tout de suite, sinon. ما شاء الله، اللي عنده معناتها عين ثاقبة. Merci beaucoup, c'est gentil. Merci beaucoup, madame. Merci. Dylan, t'as fait tomber ça. شوف روعة، صراحة روعة. كاين حويجات، كاين اللي عنده العين الثاقبة كيما نقولوا حنا يلقى صوالح يلقى. شوفوا منها، مش عارف انا. وفي الاخير واش شريت يا سي بولحي؟ ما نكذبش عليكم، شريت هذا الحية هذه. انا نشتي هذا الصوالح تاع النحاس، شريت هذه الشوفال 6 مع بعضهم، شريت هذو 3 سوبليات. ديلان هاني جاي، كاين هذو ولعبه للدراري، حاجات هكذاك خفيفين ونروحو نتكلو على ربي. شريت هذه وكسروها الدراري.